سلام أبرح القربان تركبوا تخاطرتلتي تلفزيون إرسات كما يكنيهم كما يسنيهم لو معلتي خلته أجاش كاب إسرائيل حيزلكم نسير له مساي زلو تسفاي إمباي ودقاش هم هاني سناي جبر ميكائيل يوم كلت يوم أبزينا إسرائيل زنبر خنتات سن تسفاي مجمرة دروتي ناي مسكرم كلته مسكرم حدا خافتم كندي غوس يخاطب هايلو تأثير زنبرة بالحريو مسكرم ثلاثة سفتحيو سنايك أب أنصارو أبتي ناي مسكرم كلتا زنبرة هنتات تأثيرو خاطم أب مجرشة تمالي تفتح مسنبوزحات خاطم ناي مودة تفتحيو بحفشة دروخلاتنا سمعنا خمزلنا أب إسرائيل زلو أبلات برجيت نحمدو كلهم توم أب تحديك أيدي أتيوم زنبرو ويك تأثيرهم زنبرو أب ساعات زي كلاتهم كاب إسرائيل ويك هابيت ماسرتي تفتح مالو سلازي حدا دس زبل نجاري نخلو دلاي فتح مالتي لازم مجمرة انكو على حمسهم تسفايكم وهاني سناي ناب تلفزيون رسالة كلكم جل انكو سلام سنحا هنا كوعا قزن قصر انا مسجبر كان علم مسرت كا قبل بي انا مسجن كرتا بالله اوكي سلام كلكم قاعد عن صنعها هناك كوموين سناي كوموين تخاطلت ارشاد كلكم قاعد عن صنعهم ذهب كان عبد الكا زينانا مسجن غني لنا هراي قرب مجمرة نسناي انكوا خمزيلكا مسحواتكا تصنابركا هولك هايدلي دهري ناي حدورهن 10 شعات معالتي كاب سربيت وصيها نابتوم بصوتكا خمون مقالسخا محفشاون ناب سدرا بيتكا ممراسكا بدعمي حبوساتينا دس بلنا مالتي رغصنيا كله اب اسرائيل زلو طراي زيكونا امل العالم دولو دلاي فتحي نخلهم توم اب سربيت زنبركم نخوتوصو بوزحو ان شاء الله نيرويو سلازي دقيما كو عاد حنوصها خبلك هايدل بشمتهم أما العالم زلو جنكا كرهوهم زي كولو مالتي تدليتات ناي كله حادث لذهونه لازم كو عاد حنوص اخا تي نايلوم علالنا بزعبات تمكروا بسربيت كومون حفشاوي اب اسرائيل زخيد دلو قدم اندحرن ناي تخوناتات كنعلينا قدمي جن نعاخمن نزم خاتلتنا ناي كفلوم يكالو نبرجن نحمل السدر فدر فغاب زوكمي تملسنا نابتي عداينا يزلنا كيدينا اوكي أنت قبزاي كتول عبرهن ناي بيتنا ملصاكي الكايو وتصح حزبنا خاكوا زي ما قوي على حلنا خوين كاس مس حزب خات ساقي كنت مرحلنا المبرق كين ترفع العراق نقيل كار تاريخ تتغير بتكبر بحسا يا همم يالو معبلنا حمدو يا همم يالو معبلنا حمدو يا همم يالو شجر انت تجمع كان بزيو نسيلك يوم ليركا زتهينا يبو محلخاتات شجر تدبتس دايكا تحتمي مسيلك يوم ليركا بوبزاي سفوز قهامي نسخاقن على خاقن ساد عمت تدني لا يدري قالو اخو كبر حزبي إخا عبنفسو زنقس حوخا مخاني عمنا يبل حقس نيات حزبي إخي قمت الكندي انبزاي ذخورع حوخ مخاني ما ينتبان كوينكم أباي تساقوكو عريخم ومن دلاي
تقليع تقودو عبز تكال اوان نزبلكم كرع رخب انبرنا ايدو بتامرار قلع يا همم يالو يا همم يالو معبل دلاي فتحي يا همم يالو يا همم يالو يا همم يالو معبل دلاي فتحي يا همم يالو بزاي زانتاي زانتو هلاو زوج نابلو وطفيو عتا بزاي زانتاي زانتو هلاو زوج ناتبهل طفيو انت حنبيسا توت كارت حيال وحود لسخندي غير قستي برهان تدور يا هم مالو فتحي زبولو يا هم مالو فتحي زبولو فوتونيغا شفتينو زحلف مع بليغا عالدمل دزقلف يتالو الحفاش حاب تقبل كتمنزل اي بخالق بقى يزخورع اتناي لاي لاي سلاي لاي لاي فايتا زي بلو ممليس كاتبرت عاقعنا بلوخا نسد انا تبك عريخا يوم بوبزاي حرانا مسكن فلي يعني كايوم نحيل خاز عاقتو فتصم كم زي اللي واي لا يلالوي كبرخا قنطيطو كخبرو زحاسبو دقي مقبطوخا باب رحلبو وصعود حمرو ناي وسعت والتا نسخا خلخات يبلو من بوتسا يا همم يالو يا همم يالو معبلنا حمدو يا همم يالو يا همم يالو يا همم يالو معبلنا حمدو يا همم يالو يا همم يالو فتحي زبولو يا همم يالو فتحي زبولو فتينو زحلف مع بليغا عالدمل دزقلف يتالو الحفاش حاب تقبل كتمنزل اي بخالق بقى خايز خورع اتناي لاي لاي سلاي لاي لاي حقو فايتا زي بلو ممليس كاتبرت عاقعنا بلوخا نسد انا تبك عريخا يوم بوبزاي حرانا مسكن فلي يعني كايوم نحيل خاز عاقتو فتصم كم زي اللي واي واي لالوي كبرخا قنطيطو كخبرو زحاسبو دقي مقبطوخا باب رحلبو وصعود حمرو ناي وسعت والتا نسخا خلخات يبلو من بوتسا يا همم يالو يا همم يالو معبل دلاي فتحي يا همم يالو يا همم يالو يا همم يالو معبل دلاي فتحي يا همم يالو يا همم يالو فتحي زبولو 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 حراي كبرات خاتلتي تملسناكم علنا مساي زلو تسفاي امباي ودقاش كوموهاني سناي قبر ميكاليوم دقيمنا كساف فصام سنة تصنحو بخبري يعدمكم كوموهانا قاش دقيمة بعد حان مساهم كبلوكم يدالي نالباش نتم دحيركم زتتصنبركمنا ناي تسفاي كابتوم مجمرة قدام يستأسره علت حدا واحد شعته دروتي زنبره سلام سلفي كابتم زواحد زلو ويكاني نزي زبوسبوس زلو تبهيلو تأثيرو زنبره خون كله حاونا سناي كاني ابتي علتتي تأثيرو ابتي مسكرم كلته كابتم دحيرهم زوسو بعلت 10 شعته مالتي دحري ورحن 10 شعته معلتن 10 شعته معلتن زتفتحي
ስለዚ ሓፈሻዊ ተመክሮም ሓፈሻዊ ብዛዕባ እስራኤል ሓፈሻዊ ብዛዕባ ቃልሲ ክንዛረብ ኢና ተስፋይ በኣኻ ክጅምር ከም ዝኽብሎ ዝጸናሕኹ ንስኻ ዕለት ሓደ ኢኻ ተኣሲርካ ነርካ ከመይ ነይሩ ተኣሳስራኻ ስለምንታይ ዕለት ሓደ ኣሲሮምኻ ብዛዕባ እቲ ዝነበረ ጠንቂ መሰሪኻን እቲ ድሕሪ ምእሳርካ ዝሰዓበ ኩነታትን ክትካፍለና اوكي ثانك يو بدقامه هنوكا كموين حج دعاتهم كلهم تخاطبنا ارسات كموين ادنقتنا كلهم بدقامه يغني لي يا خمس زبالكاي انا بتعلت حدنا ورحت عتبتي ناي مجمرتا تاثيره تتنقوين خمس زبالكاي مالتيو على عالي نايت نغريخا نايت بعد زكايت افغانا نبلو ناي عد ديمونستريشن نسخام زمن اوروبا ناي استفال هاغرات ناترخبتا تكايدو خمس ورحها كل حبريتاتات مصينا لو چبتي سلازي بمسرات بيت فرد خا كل نغرات ماتيو كتخصص لزقنها بيت فردوين سرالو سلسبهاله بخومينا مصينا كلنا تفايلو ساعات 10 عبر مالتي نغو ابدزاي مصيو غزاوين فتشمين بملو فتاتشوم نبرتي كل مالتي ولا تليفوناتي حيزوم بقى اسيروم نبقاتا اسر بيتاتي بدحري زغونه سب ايزار بنن بزنا يقعدها شيشي دبال شابال كمزنا شابال سلازغونه زغونه دمصاكا سبيلن مالتي ስለዚህ ዋላዊን ኣብቲ ካኪራ ዝበሃል ከምዚ ለዛራርበካ እንታይ ምክንያት ዕድል አይረከብኩን ማለት እዩ ኣብቲ ናብ ሻባ ደውጻሉ ግዜ እኸይደ ብድሕሪኡ ከም ሰብ ከም ኩሉ ማለት እዩ ጠበቃና ይውልቀይ መጽኒ መሰሪኻ ምክንያት ፈጠደ ስለምታይ ናብ ዚኻ መጽኻ ተባሂለ ኣነ ወላ ሓደ ደፈቀ ይብለኝ ግን እቶም ሽዑድ ወሰደኒ ኣይፈጠምኒ ከምዚ 6-7 መጽሚዮም ከምዚ ሃገራዊ ድሕነት እዮም በትዝበሉኒ ማለት እዩ ዋላዊ ናይ ፖሊስ ኣይኮነ አንተ መካይን ጻዕደን ኣነ ንባዕለይ ሰንቢደ ወላ ኣብቲ ጎራብተይ ዝነበራ ደቂ ዝዓድ ነይረን ሰንቢደን እየን منياتو 6-7 مكينه منعي ولا حتى نتراسب كم كل سب سريع ذاتو سبسي كم دي تطبقونو بقى معصو ولا وانت زغرمك هينو كاشعسي دقيسه نيره اسمعهم من كل تخفل سلنبرن معصو سبيرهم معاتيو بقى نزي كم دي كريمينال وي غلز غبرن برن نورمال سب كم دي غير كايتو معصو بوقع تسبيرو شدش سب كم دي بقى انسي كم ذات ريني وين بزح غوبس سباحو كن دقيقه بقى معصو سبيرهم سنبيدن بعلى شعو تسي 100 قلبلوني بيبري بزدني قاعد قام مالتي انا تسفاي كمزي داركون بلوني تناتي فيزا مالتي مسرعكم سريغوت قدلينا كاليلهم بقى بدحريو انا حطيتهم تاي تصقم مخنيات نبيهم تزندلهم تولكم حساب تنبل قدم كان اسرك انا لهم اغرين تحتن كله اسيرهم غزاي فتشمو سلالام كلنا نمغرم بمنو مالتي ارمدات زخونه نغرات كيصنعي ايدنو شعنا مستقدمي جين انا وين قرب افطس لصنحني ولا وين قدمي نايز عدي اكتيفيتي دبالو نايز مغدفينكم فخاخرو سلنبره كم نايتو بايروبا كندا زغبر نبره نايتو تو غسغاسات يردعني سلاز نبره ولا حنتي انا غاز غبر ولا حنت زغبر كو ነገር የለን ነው ሩዶ ነገር ስለዚህ ከም ትኩሉ አኩሉ ዝግበር ዛ አስሮን በርኑ በዓል ጆን አቀዲመም ገለታት ብቆም ቀሪጽ ይኸሎ ብዙሕ አይተናል ክሎምን ፈትሾሞ በሙሉ ገዛይ ወላ حنت ይረከቡን ማለት እዩ ብድሕሪ ግድን ናይ ቤት ፍርድ ወራት ይሩኒ በቃ ሳቶም ካብ ተላቪ መጽም ቶም ናይ ወሰዱን ሕጂሲ ናይ ናታንያውን አይኮንኩን ማዓት ሕቀት ፍልሊ ደለና ናይ በዓል ርእስ ናታንያስ ከተማ ካብ ተላቪ بخمس عينه رايكم مصيوم كوزخا بتخال سكر يخلو خمس عاد جبل يدمسلهم خمس عاد نبعلهم كم يترديهم تم غرابتي مالتي بقى بيت فرد ورقه يبنالو تسفاي نسخه تسفاي بحال ودغاش بحال على تيك توك على فيسبوك نطف ስለዚህ ስኻ ቤት ፍርድ ሰርወሲ ምክንያት አውትሪዮ ሓፈሻው ግን سوري تليفون مسألة أصل يا بقى تي قد مغنيات كين ابتي مسخت كابتن دا بوليس وي كابتن وزنا كابتا ابتنا شابات تغلط حجين سرالو وصل سبالكا نحنا ولا حنت في طيبنا ورقتنا زيد بحال ناي بوليس كمزنا غراو دحنت هاريومني بقى تغبرو خايبلكا ماتي بدحريتم اغرن كمزي غبننيا ما اساسيرو ابتا مكينا دربيومني ابي كم داتو يفوتني باي ذا واي انت لايفين وسيدمنا بحد عندري اي فوتني ናብ ቀዳም ደው ግዕሽዑ ሓንቲ ጠበቃት መጻኒ ማለት እዩ ሽዑ ዋላ ነቶም ወሰዱኒ ነቶም ኣብቲ ዋርዲያስ እንታይ ገረነ ብፍሉይ ከምዚ ኣነ ብእሰር ሞኻ ኣብ ናታንያ ዝቕመጥ ካብ ተላዕብ መጽኦም ምስልኩም ወላ ሓንቲ ንፈቀ ይብላን እዮም ዝብሉ ካብ ዛዕድኻ ትፈልጦ ኢኻ ናይ እስር ቤት ነገርካ ስለዚ ታሓንቲ መራጺ ክጽበጥ ራይደልኒ ክሳብታ ጠበቃ ድያ ወይ ትናዕ ካሕተን ዝግቦ ማለት እዩ ሕጂ ሽሽሻባ ስለ ዝኾነ ብዛዕድኻ ዓርብን ቀዳምካ ብዙሕቲ ስለ ደይሰረ ክጽበጥ ይደለኒ ናብቲ ናይ ሻባ ደውገ ብድሕሪ ሓንቲ መጽያትን ጠበቃ መጽያትኒ ናይ ውልቀይ ባዕሉ ዝገበርለይ ማለት እዩ ምሳቶም ተስፋይ ንስኻዳ ወይ እንታይ ገበናት ካትፈልዶ ወላ ሓንቲ ይፈልጥኒ ኢላ እነ ከምሰብ መጽምም እሳቶም ዝበሉኒ ግን ብከምዝን ከምዝ መለክዕ ቤት ፍርድ ወረቀት ኣምጪና ኣሎ
በቃ ንሕና ንገብሮ ይብልና ኣምፃይ ስለተባልና ክትኸይጥራ ኣለካ ተባሂለ መፅየ ስለዚ ወላ ሓንቲ ኣፍልጦ የብለኒ ንብሎም በቃ መድሓን ምናልባት ከምቲ ንዓይ ሓቢሮም ዘለው ትኾኑ ንፅባሕ ዝግበር ኣብዚ ኣፍጋና ይበሃል በዚ ናይ ዓዲ ዲሞንስትሬሽን ቀንዲ ዋናን ንስኻ ተኹታኺ ምንፅባሕ ዝግበር ከዓ ከም ቀደም ዘይኮነሲ ብኣስን ዕግርግርን ከም ዝግበር ኣፅኒዖም መፅናዕቲ ተገይሩ እዩ ከምኡ እውን ኣብ ኤሮጳታት ኣብ ካናዳ ኩሉ ስለዝተገብረ ስለዚ እቲ ዋና ኣሳሳይኑ ናይዚ ቦታ ንስኻ ምዃንካ ሓበሬታ መፂና ክስ እውን ስለዘሎ በዚኣ ካ ተኣሲርካ ዘለኻ ስለዚ ኣብቲ ቀዳም ምስ ወፀ ሻባት ወይ ከዓ ኣብቲ ናይ ሰንበት ብድሕሪ ኣብቲ ቤት ፍርዲ ፍርድኻ ትርኢ ብከምዚ መልክዕ ክመፅኻ ዘለኻ ብዙሕ ድሓን ኣይበሃለሎም ግን እዚ ምዃኑ ክትፈልጦ ኣለካ ኢላ እታ ጠበቃ ማለት እዩ እታ ናተይ ትነግረኒ ብድሕሪ ወላ ሓንቲ ትገብሮ ይብልካ ናብታ ዝነበርካ ተኣሲረ ተመሊሰ ማለት እዩ ብድሕሪ ሓደ ሰብ እውን ሕጂ ኣይመፀን ባይ ዘ ወይ ነይሩ ካልኣየ ድሕሪ ድመፀ ንሱ እውን ኣብ ቲክቶክ ዝነጥፍ እዩ እሱ ከዓ ከም ኣገይሮም ምሸት የምፅዎ ኣብቲ ዓርቢ ማለት እዩ ኣነ ቁሩብ ኣብቲ ናይ ንጎ መፅየ እሱ ኣብቲ ናይ ምሸት መፅእ ማለት እዩ ግን በበይና ክፍልታት ግን ምስ ረኣኽዎ ኣብ ገዛ እውን ኣብ ላይፍ ናይ ቲክቶክ ኣትዩ ስለዝነበረ ኣብኣ ስኢሎሞ መስለና ይቲ ብከምኡ እውን ዝኣሰርዎ ሰባት ነይሩ ብድሕሪ በቃ ነታ ነቤት ፍርዲ እታ ፍርዲ ክሰምዓ ጥራይ ዝፅበ ነይረ تليفوني ولا مثلا خاطر امس اتقو كاو قتل باي ذا واي سمع له ناتيلي سمع لها قلت اي ثينك انترنت يبلاك له رح نكسر نسمعك لنا واو اوكي سو بدحريو ابتنا قدامي شعوبتنا ايتا تايد با خاكيرا بتجرينيا ودي خاكيرا سنايتا بتجرينيا بيفري خاكيرا بهال بتجرينيا ابتبي اتنا بوليس كانوا مسد مرمروها مرماري اوكي مرماري او يقرب مالتيو بدحريو مرماري توين غالي اصنعتنا اذا معد مالتيو كله فيزا تسفايد خاصه قال لان كله كم تدبلقاي باي ذا واي قرب عفافنتون حيزه سلصنعخو مو قندي ابزي سريخه انتاي تفطره تبلني انا يفلطني ولا حنتي خاب غزا كم زي لهم وسيدم تولقوا كله تنتينا بقاتي اب تيك توك نغبرو ولا تناي قده ولا ناي فيسبوك باي ذا واي نخوم لهم سرح حسابات كم زلو يشعو تعذيبه هقدف اساس روح على حنتي يبلو كم زغم تقبر نزي ناي صباح تلعلو نسخاخا كل نغرات قالات كم زلو بخمزي حتخصيص كان لخات بلن ماتي شبتم تلي لا شعله ولا عند انا كل سب اب تيك توك نطفيه كم انا قطع على ساعه انا لكعنه عايز اخون قال ستات تزرارب خيله جن كساب صباح تهرارم وي كم زبل نغرسي زبلكو نغراتو لي شبتينصا سلا زبلكو بدحري بتخوين بتم بزي قدس كين كتأثر على كتفعلك بخمها تأثير كذا لغات حقنا تاجي تي ديمونستريشن وي كات افغان زبال مسحلفه بدحري درت بيت فردي يحججين بخمزي خمس خد لغا اب اوروبا كندا كل استغبرنا بعد شو دوين ترى ايش لو زغونه معد كساراتات اب كل سلازغاطمه اب اسرائيل كا لك كغاطم مخانوين تزارب كاغا كوم كغاطم مخانو سغاطالو بوليس بصحمم ስለዚህ ናይ ጽባሕ ዘጋጥም ነገራት ንስኻት ሓታቲ ስለዚህ ክሳብ ንጽባሕ ኣብዘለኻ ካብ ሰንበቲናት ካብ ፍርዲ ትብለ ተባይለ በዚያ ወላ ሓንቲ ዛራረበትን ማለት እዩ እታ ናትካ መክሰስ ኢኻ ግን እዚኣ መኻና ክፈልጣለካ ኢላትኒ በዚያ ፋንያትኒ ንእስር ቤተ ከይደ ማለት እዩ ናይ ሰንበት ነገር ካብ ቀጻልክ ነገር ካ ጸኒሕ ማለት እዩ ታንኪ ክሳብ ቀዳም ዚኣ ነይራ ግርም ያ ከምቲ ዝበልካ እቲ ይከታተልዎ እዮም ነይሮም ኣባኹም ጥራይ ዘይኮኑ ኣብ ኩሉ ቦታታት ወይ እቶም ናይ ፀጥታታት ምክንያቱ ኣብ ኤውሮጳ ዝነበረ ከምኡውን ኣብ ካልእ ቦታታት እውን ስለ ዝረኣይዎ ከምኡውን ዋላ በዓል ካናዳ ነይሩ እዩ ስለዚ ናብቲ ዝወዓለ ክንከይድ ስኻ ኣይነበርካን ምክንያቱ ቀዲምካ ስለተኣሰርካ ሰናይ ኣብቲ ናይ መስከረም 2 ውዒልካ ሽዑ ከዓ ተኣሲርካ ማለት እዩ ስለዚ ውዕሎ ናይ መስከረም 2 ሰናይ ናትካ ከመይ ነይሩ ከበይካ ተበጊስካ ኣበይካ ነርካ ክትተሓስ ኮለካ ዝነበረ ኩነታት እንታይ ይመስል ነይሩ ሽዑ ዲኻ መስከረም 2 ዲኻ ተተሓስካ ኣብ ውፍቲ ግዜቱ ብዙሓት እውን ተሃርሙ ነይሮሞኒ ከመይ ነይሩ እቲ ናትካ ኩነታት ብዛዕባ ውዕሎኻ ናተሓዛኻን ክትዕለኒ ሰናይ ኣራይ هنوغاوي መጀመርያ ተሓዘብቲ ንዓኹምን በቲ ትገብርና ዘለኹም ኣኽብሮት ካብ ልቢ ነመስግን ቀፂለ ኣነ ሰናይ ገብረ ሚካኤል ዓንደ ይበሃል ኣባል ፈልሲየ ኣብ ቦምበር ክፍለ ወደባ ስለዚ እቲ መጀመርያ ምድላዋት ነበረ ካብኡ ትንክፍ ኣቢልና ተንሓልፍ ዝያዳ ነቲ ፅቡቅ ሓዛብ ኮይሩዶ ፅቡቅ ቀፅል ሕጂ መጀመርያ ንሕና 4 ውድባት
ቅድሚ ኩነታት ኣብ ሓንቲ ቤት ጽሕፈት ተኻሪና ብሓደ ኣብ ሓደ ስምረት ወይ ከዓ ኣብ ሓደ ምሕዝነት ጌርና ክንሰርሕ ኢና ጀሚርና ማለት እዩ ሕጂ ድሕሪኡ እቲ ጉዳይ ኩነታት ቅድሚኡ ዝነበረ ሓደ መስከረም ብዙሕ ትዕዝብትታት ስለ ዘርአና ኣሎ ወይ ከዓ ብዙሕ ነገር ናይ ካራሩ ናይ ሓፃውን መኪና መሊእኻ ምድላዋት ናይ ምባእስ ንምድላው እምባጋሮ ስለ ተዳልዮም ስለ ዝነበሩ ካብኡ ብምብጋስ ንሕና ከዓ እንታይ ክንገብር ኣለና ተባሂሉ ምስቲ ናይ ደገ ዘሎም በርገና ሓመዱ ክንወሃሃድ ጀሚርና ማለት እዩ ኣብ ሓደ ቤት ጽሕፈት ተዋሂድና ክንሰርሕ ተኻሪና ማለት እዩ ስለዚ ብድሕሪኡ እቲ ጉዳይ እሞ ብኸመይ ክትሓዝ ኣለዎ ተባሂሉ ኣኼባ ጌርና ማለት እዩ ሓንቲ ውድብ ነራ ዘይኣትወት ንሳ እውን መፂኸና ማለት እዩ ምስኦም ኮይና እቲ ጉዳይ እሞ እዚ ጉዳይ እንድሕር ደኣ ክንዕወት ኮይና እቲ በርጌድና ሓመዱ ዝበሃል ከም ዘለዎ ክቐፅል ኣለዎ እቶም ውድባት ከዓ ኩላህና በርጌድና ሓመዱ ክንከውን ኣለና ተባሂሉ እቶም መሪሕነት ኣኼባ ጌርና ማለት እዩ ስለዚ ብከምዚ ተሰማሚዕና እቲ ድሮ ነቲ ጉዳይ ኩላህና በርጌድና ሓመዱ ኮይና ፈልሲ ትኹን ሓድነት ኤርትራውያን ይኹኑ ጉሩፍ መፃ ይኹኑ ኩላህና በርጌድና ሓመዱ ኮይና ኢና ኣቲና ማለት እዩ እዚ ሕጂ እቲ ንሳቶም ኣብዚ ጉዳይ እዚ ሽዑ ንሳቶም ወዛሓዛሕ እንዳበሉ ከለዉ ከም ኣዋልድ 50 ኣውዳም ንሕና ሳይለንት ጌርና ኢና ክንከይድ መሪፅና ማለት እዩ ከምናቶም ኣብ ደገ ወፂና ክንሰኣል ወይ ንውደብ ኣለና ገለ ክንብል ኣይመረፅና እቲ ጉዳይ ብፅፉፍ ኢና ሒዝና ነዊሕ ምድላዋት ኣይገበርናሉ ግን እቲ ወኒ እቲ መንፈስ ናይቲ መንእሰይ መንፈስ ናይ ቃልሲ ስለ ዝተላዕለ በቃ ባዕሉ ቁር ኮይኑ ፀኒሑ መብዛሕትኡ እቲ መንእሰይ ኣብዚ ትማሊ ስርሒት ዝፈፀመ መብዛሕትኡ እቲ መንእሰይ ዘይተወደበ ዝነበረ ሕጂ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ነንሓድሕዱ እንዳተነጋገረ ኣብ ጥቑኡ ዘሎ እንዳተዋዳደረ እንዳተኣከበ ኣብ ጉሩብ እንዳሰርሐ እቲ ውዳበ ውሽጢ ሰሪሕናዮ ማለት እዩ ስለዚ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ከዓ ካራ ይኹን ዝኾነ በላሕቲ ነገራት ክሕዝ ከም ዘይብሉ ንእግረ መንገድና መሓላሊፍና ማለት እዩ እቲ ንዓና ሕጂ ዝጠቐመና ንዳሕራይ ዝጠቐመና ማለት እዩ ካልእ እቲ ዘይተወደበ ኣካል ከዓ ወይ እውን ኣብ ከባቢ ዘይብለዉ ተኮይነ እውን ኣብ ተላኣቢብ ናብ ጥቑኡ ዘለዋ ከተማታት መፅዩ ክጥርነፍ ከም ዘለዎ ግድን ክውደብ ከም ዘለዎ ወይ ክጥርነፍ ከም ዘለዎ ምክንያቱ ዝኾነ ይኹን ፀገማት ምዝፍጠር ተሓታትነት ወይ ከዓ ዝፈልጠ ሰብ ንኸይስእን ማለት እዩ ምስ ዝኾነ በርጌድና ሓመዱ ይኹን ወላ ምስ ካልኦት ተዋዳዲቡ ወይ ከዓ ተጠርኒፉ ክሰርሕ ከም ዘለዎ ንኩሉ ሰብ በቢ ዘለናዮ ማለት እዩ ነፍሲ ወከፍ ሰብ እዩ ነፍሲ ወከፍ ሰብ እዚ ሓላፍነት እዚ ተሰኪሙ ማለት እዩ ብኸምኡ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ጎደናታት እቲ ናይ ተልኣቢብ ኣብቲ ከባቢ ኣዳራሾም ከዓ በብጉጅለ ከዓ ሮንድታት ይሕድርናሉ ማለት እዩ ሙሉእ ለይቲ ከይደቀስና ሓዲርና ማለት እዩ በዓል ንሕና እንኳ ንሓይሽ እምበር ጠቕላላ ብኸፎም ዝሓደሩ ነይሮም ማለት እዩ ሕጂ ንሕና እውን ኣይደቀስና ብቴሌፎናትን ገለን ሰባት ጉሩብ ክንሰርሕ ዘይኣተው ገለ ክትጠራንፍ ሙሉእ ለይቲ ምስ ቴሌፎን ክድቃለስ ሓዲርና እቶም ካልኦት ከዓ ምስ ቁርን ምስ ኣስሓትያን ከዓ ሙሉእ ለይቲ ኮለል ክብሉ ሓዲሮም ማለት እዩ ሕጂ እዚኣ እንታይ ነይራ ታድሮ ቀዲሞምና ኣትዮም እቲ ጉዳይ ክዕወትን ይኽእሉ እዮም ምክንያቱ እንተኣትዮም ፖሊስ ከዓ ናብኡ ከይነኣቱ ክክልኩልና እዮም ማለት እዩ ሕጂ እንሳ ነይራ ተቐንዲ ቀዲሞምና ንኸይኣቱ እያ እታ ዕላማ ነይራ ኣብኡ መሕደሪና ማለት እዩ ብድሕሪኡ እቲ ጉዳይ ንሕና በቃ ብለይቲ ኢና ከይድና ማለት እዩ ብለይቲ ከዓ ብሰለስተ ኣንፈት ብሰለስተ መእተዊ እዩ ዘለዋ እታ ኣዳራሽ ብሰለስተ ቦታ ተቢልና ተኸፋፊልና ከዓ እቲ መንእሰይ ከም ዝረኣኹሞ ሓጊትዎ ማለት እዩ
ስለዚህ እታ ናይ ድሮ እዚኣ ትመስል ማለት ይኽሳብ እዚኣ جرم حري أبتي معالتي زنبرة خلاتات نسخاوين شعيخة تأثيركا تيتجاجي كمين يرو أتحازها خمي مثل نيرو حفشاوي تي شعو معالتي زنبرة بعينات كام هنا تقول سبنا الناتو بالسفالة بوتاتات وين سلزنبركم أبتي سخا زنبر كاي زنبرها هو تاي مثل نيرو كده تحاس ولا هذا زنبر خلاتات تاي مثل نيرو ناب بوليس بخمي من قد يموسيلهم هابز عبازي تاي تحبرنا تخل اوكي صبوح حراي مجمريا نحن بنوكو ساعة 6 ساعة 5 خبابينا توتا تأكيدنا كل سب موصي مالتي حجي بوليس كا موصي مالتي قدمي زنبر عمتات اتي بوليس نتمنى سي درجة كمزي توكوشدي وين حدا سب هرينودي وي وندا فرارحو كبتوننا وي خنا هرمولم كومينر مالت قوميلا نتورم ايما سولومون كمتي صنحنا وي كمتي زروخمنا افت مدرخ ايما سولومون بقى نساتهم انت محاسبه توكشم ديم ولا فراريهم ديم خبطنا من نساتهم عدل خروخو خطوهم تميلان يرو مالك حجي انا بتي حماس غار بحالالو لين بويا نيره بو خفال نيره حجبت زنبركو افراسن بوليسين يمصيو مجمرت حجي بنوغو نحدا نايصتا تخدينو خلو بترغرو داويت زبحال داويت سمرت درافال ببترغرو هاريمو مالتي بوليس ندا تقال خلو مالتي حجي زين منتاي مسيلك رعدن مفتار غديشنا من خهدم توتا نخدم يت ميلات كوم غيرو مالتي ولا انت بدلنا نايصتا تخدينو نير حجي نحنا مالشنا نتقداي زيادة كم ندير غيرنا مالتي حجي افراس مصيوم نتم افراس انتاي نغبرو كم زيغرنا نخول ما نقابو كم نغرنا حجي تقداي بطيايتم بغازن شعي جميرو مالتي نحنا بدنا نقولها غنكا جميرنا مالتي ابزو مزي حجي بزح سب كهرمنا جميرو معات منسات كهرمنا جميرو ماجي حجي اتي داراش قلنا احنا اي امنا ما زمصاب الشعب زي اتي داراش ناي بحق دي ما زي غورو ولا بزح طرطار نيرنا مالتي ولا او غورو مخانو با انترغاغنا ግን ልብና ግን አይወደ አይ አመነ ነር ማለት حجي بحرف እንዳይ ግን በቃ አው መኻኑ ውሽጣ አትዮም ሰባት ደውሎም ኩሉ ሪኦሞ ደውሎም ካና عنا አፍተደገ ዝነበርና ኣብዚ ይግበር በሙሉ የሙሉን አዳለም ወለው ኩሉ ንብረት ተዳዲሉ ኣብዚኦም ገብሮ ገድን ኣብዚ ይግበር ተባሂሉ በኸምዚ መሰረት እቲ ኩነታት እንዳጻዓጸ ኸይዱ ምስ ፖሊስ ጥምጥም ኮይኑ ማለት እዩ ሕጂ መንብዕ ጋዝን ወላ ጠያይት ክሳብ 17 ጥይት 15 ጠያይት ተተኩሹ ንሓደ ኣባላት ናዊ ብዙሕ ኣብ እግሮም ይኹን ኣብ ኢዶም ጠያይት ኣትዮም ማለት እዩ ንሓደ 3 ጥይት ይጀምሩ ማለት እዩ ሕጂ ብኸምዚ እቲ ኣባል ግን ኣብዚ ከምቲ ዓንቶ ዘልኮ እቲ መንፈስ ከበዓንተው እቲ መንፈስ ቃልሲ ወኑ ተላሒሉ ስለዝነበረ ወላ ሓንቲ ዓጅ ፖሊስ ካና ሕክምና ተኸይትልከ ኣይሰማዕካ ንባቃ ሸይጥ ራይ እዚ ሕጂ የጋንን ገለ ኮንኩ ዘሎ ብዓይነይ ወይ ብኣካል ስለዝረኣኹ ወይ ባካ ሕጂ ናይ ብሓቂ እቲ መንእሰይ ነቲ ዕላማ ብግቡእ ኣጥዒ ወይ ከዓ ብግቡእ ተረዲኡ ኣትኾም ዘሎ እዩ ዘረዳእካ ማለት ብድሕሪ እቲ ቃልሲ እቲ ስርሒት ዝያዳ ብላዕሊ ስለዝነበሩ ንሕና ብታሕቲ ስለዝነበርና ታንሕና ዝነበርና ፀባብ ነራ እቶም ብላዕሊ ዝነበሩ ዝበዝሕ መንእሰይ ብላዕሊ ስለዝነበረ ድህኑ ኣትዩ ነቲኡ ዝነበረ ፖሊስ ይህዲሙ ነቲ ኣዳራሽ ኣትይዎ ማለት እዩ ዓነውኖ ኣቢሉ ሕጂ ፖሊስ ኣብኡ ጠያይትን ገለንካ ብዙሓት ሰባት ሃሪሞምልና ማለት እዩ ድሕሪኡ እቲ ጉዳይ ምስ ተፈፀመ ካብኡ ለጊስና ሕጂ ደድሕረና ፖሊስ ደድሕረና ምምፃእ ጀሚሮም ማለት እዩ ትኽልና ብእንዳሰዓር ዝበሃል ኣለዉ ሰዓትና ካብኡ ወፂና ክንከይድ ከለና ደድሕረና ብቆዳ ኣንጎሎታት እንዳመፁ ደድሕረና ማለት እዩ
كم حجي تراي من بعي لازم تقوم أبي إتتأيت الدين أقارتهم أتأيت أفتي أدرس نورة أو بزحات سبعة هاري مملة لعلى 10 سبعة زغون هاري مملة مالتي بتيت حجي كأودا دحرنا فوقنا قدنا تاد دحرنا ناخدو نحنا بقى أجت أمي إتوم ناي هجرف برايو ماتيا مالتي إتوم بوليس نعنا هرمنا إتوم هجرف كا بدحريت ماتيا مالتي حجي أبزي نعنا إتزتقمنا إتوم ناي هجرف أجت أمي إتي قرارن شقوطن حجم سلازماتو إتي مس بوليس نبرة نحنا ناي بوليس نبرة تمتم سالا زماتنا إتو قداي نساتم قرار حجم سلازماتو تو قداي ناقم تقولت مالتي مخنياتو بوليس نساتم تزيماتنا رم إتو بوليس مسانا نيربا أس مالتي نحنا خلاص زيادة مترر لنا نير مالتي ولا أفتي أسربت مسوسرناو إتو قداي كالي مسكال تمتم ويكا مسكال متصار أي محلور نير مالتي حقي إذا إتيم هجرف قرارو بزح حجم سلازنور مسارته إتي زنابرة خناتا نتم قرار حجم زنور بمولم حجم إسربت وسيرمم نحنا بقى أجت أمي أفتي مود أتا ناي تداخلنا مالتي مود أتا ناي توتا بعد الألم بجلس بحاله نيم مسكتنا أو أب متحد وزي حجي دخلنا مالتي بالعلي مصخة بجاز يهرمها أمسأب بيتها بوتيك أهجرة في مصخة نهجرة في تهار ممتلئ لها نساعد مع منقو أتيم زرعي أتوها بخمسة حجي خلال قيد مالتي بالعلي النفرت خي تربها جازي دربالنا مالتي حجي أنا أجت أمي أبسبب بوتا مسؤتونا جازات سلازبازحي يعنتنا نقلن مستدفنا أب كمزي بوتا أب حجمنا مالتي ممزحتنا حجي أبزينا تتحجنا أبسبب بوتا يجمنا بمزح جازات مستدربة كلنا أو إنا تتحجنا أفتنا مودة أتينا تتحجنا سلازم بخمزي إتي خناتات نايتي سرحي زنا بري نساتهم دحرنا خمسو نحنا هادم وكأن نحنا خنا كالاخن مس هجرف كنا كالاخن نساتهم ملشوم زراك موزو بخمزي تراوارينا أمود أتا غازات مسبزحة دخامين تبزحو بخمزي كات أب سربت كي نوارد. حراي قرم سناي تسفاي أبتي ناي علات كلته أي نبر كان مهنياتو علات حدا سلز تأثرك مجمع أفتعنا علات كلته زي من باركان تاي تسمعك أو زي من بارك هراي نجر تكونتات مسجات أما تنا علات كلته بوضوح محبرة ميديا كله أزرابي خوين نيرو نعخا بخمي ساليكا أبتنا بيت في الرجود ده يكون كال تي خناتات مسمسة مسي لقربولكا كسي مالتي خابتهم زوج نبور يوم يوم سلاد خصوص خاون نعخا بخمي ساليكا خطوات خود لخا بخمي خواتيخا. اوكي بدقامة ثانك يو هينوك يا خمس زوالكوها أبتي مرمرة لك حد لك أبتنا بفلان أبشابات أبتنا مشات مسلوات عفو سانتي أتبلني بزخانة قدمي تي عربي مشات مالتي أنا تتحدثكسي ولا حد يستعرف تسلف يلم أنا مترافيكا تي كجبر ساعات بقى عم يتعرف ردو نجاري ريهم مالهم ساعتكم جي خبطهم كم دكانة لكم نزل نجارات ترنهار ولا لهم ساعتكم ينبر نحنا يكونان زي تعرفني بعثون كان لك اعتزاقات أمسي كم تكون نجارية فيت بكا مغنياتو إذا أوريدي تمنى سيتودي وين يرجع مكانه قدمي فلاي قدمتي ورحي كل ذنا أوروبا تنبره ولا قدمي بس حلو سلازنا برنا ردو نجاري يرى كم زقاتم بفلانه 100% كوين رزار نير ماتي أو أمس أتغوني ليا هذا كرداكم دروح لفرنش دشن دجبرو نساتهم توم عدم دبحالو مالتي أريا تليفون مسوم مسدد وصل لي كتير تليفون هابن تليفون كريه كده ناتاتهم فقرة ساتهم عندك سعسع يكونوا فقرة صرفين تحديد نيروهم زي بزلهم واحد ما تصفقة كسب حجي تنابرا بيلود عنبر تي دلاي فتح مغامس ردو نجاري زي أتهم دم أنشارو نتيجة أقوان سرعة سلز دقفو أمها حجي مستتم الوزن برا نعنا أصلنا قديم كاليم فقراتهم جرام سوالكوا
ተኸፊሎም ኢና ነቲ ኣድራሽ ኣሽሓትዮም ኮፍ ኢሎም ፖሊስ ውን ተኸፊሉ ስለዚ እሱ ቋረጭ ይብሉን ስለዚ ምናልባት ንስኻ እንተ ተኣሲርካሲ ክዝሕል ይኽእል ወይ ክተርፍ ይኽእል ዝብል እሙንተ ነይሩ ትብለኒ ሽዑ ንሳ በሊለያ ዝያዳ ከማን ክገድድ እዩ ኣነ ዳ ከም ሰብ ዳለይ ዝዛረብ ነይረ እምበር ልዕለይ ኩሉ ዝተወድኦ ስለ ዝኾነ ልዕሊ ክኸውን ስለዚ ብኣግኡ ከማን ሕጂ ነቋረፅኩም ሓይሽ ንዓይ ዳ ኣደይ ዕረፍቲ ኢኹም ዘለኹም ኣብ ውሽጠይ ትስምዓኒ ካልእ ነገር ነይሩ ምክንያቱ ግድን በዓልካ በዓልካዮ ዝነበርካዮ ነገራት ክሳተፎ ኣለካ ናይ ግድን ግን ብዕት ከም ዝኾንካ ርዱእ ነገር ነይሩ ምክንያቱ ኩሉ ናይ በዓል ኤሮጳታሲ ንሪኦ ነርና ማለት እዩ ኮይኑ ከዓ ልክዕ ኣብታ ሻባት ልክዕ ሰዓት 11 ኮን ማለት እዩ ናብ ሰንበት ደውግዕ ኣብቲ ቤት ፍርዲ ምስ ከድና በዓል ኣንሳ ማለት እዩ ዋላታ ኣብቲ ታጠበቃናተይ ዋላ እውን ታኻኪራ እንዳጠፋ እንደበለታ መርማሪት ከመይ ተሰሚዒካ ሕጂ ትትማል ዝነበረ ትብለኒ ኣነሲ ካብ ዓርቢ ክሳብ ቀዳም ምሸት ተኣሲረ ነይረ ዋላ ሓንቲ ሰምዑ ይብልኩን ፍላይ ተኣሲረ ነበርኩስ ከምዚ ኣንደሪ ዋላ ሓንቲ ኣይትፈልጥኒ ኢኻ ኖ ግን ኣኩሉ ርዱእ ነገር እንታይ ከም ዝኾንሲ ርዳእን ነገር እዩ ሓደ ክሳብ ሕጂ ሰምዓኽዎ ነገር የለን ግን ሓፈሻ ከም ዝኾን ርዱእ ነገር ነይሩ ንዓኡ እንደግማ ማለት እዩ ሕጂ እታ ንዓይ ቀንዲ ድዕወተትኒ ልክዕ ኩሉ ሰብ ይብሎ ነይሩ ዋላ እውን እቶም ወረቐት ዘእተዉ ከምኡ ከም ዝግበር ብዙሕ በኣስ ከም ዘጋጥም ሓቢሮም እዮም እቶም ፖሊስ ኮነ ኢሎም እዮም ገይሮም ርዱእ ነገር ነይሩ ማለት እዩ ብልክዕ ማለት ሽዑ ዋላ እታ ጠበቃናተይ ማለት እዩ እታ ንዓይ ጠበቕለይ ነበረት ስኻ ሓቢርካ ኢኻ ወላ ሓንቲኻ እቲ እንኳዕ ሽዑ ይነበርካ ንስኻ ንዓኻ ብሂወትካ እምበር እቲ ዝተገብረሲ ካሊእ ነይሩ ስለዚ ምናልባት ውን ንዓኻ ሕጂ ብካልእ ከብሉካ እንተ ደኣ ፈቲኖም ኣጆኻ ትቅንዕናኻ ከውፃካ ትብለኒ ማለት እዩ ኣብታ ቤት ፍርዲ ምስ ከድኩ እንታይ ጠቒማትኒ እቲ ወረቐ ዝኣተወ ተሓቢሮም ከም ዝነበሩ ናቶም ፍኸራታት ብምሉእ መፂ ፀኒሑ ማለት እዩ እቲ ኣኽባር ሕጊ ድበሃል ነጊርዋ ነታ ቤት ፍርዲ ማለት እዩ ሽዑ ልክዕ ንሳ ዝገረመኒ ዋላ ሓደ ዝገበሮ ይብሉን ኢላትኒ ክልተ ሰባት ኢና ነርና ዋላ ሓደ ይገበሩን እዚኣቶም ምክንያቱ እንተ ደኣ ፖሊስ ተሓቢሩ ከምዚ ከገገጥም ምዃኑ እንተ ደኣ ተሓቢሩ እሞ ከዓ ብበዓል ኤሮጳን ካናዳ እንተ ደኣ ነይሩሲ እዚኦም ዘእስሮም ምክንያት እንታይ እዩ ንድሓር እዚኣቶም ከም ሰብ ክዛረቡ ይኽእሉ ይኾኑ እምበር እሳቶም ኣይቅተሉ ዝብልሲ ኣይረኣናን ስለዚ ንግዚኡ ማለት እዩ ኣነ ብ4000 ከፊለ ሽዑ ከምዚ ኩሉ ሰብ ዝኸፍሎ ዘሎ ካብ 4000 ክሳብ 20000 መስለኒ ከፊሎም ኣብቲ እዋን ግን 4000 ካሽ ከፊልኩም ውፁ ብደገ ኮንኩም ተኸታተልዎ ኢላ ብወሓሰ ወፅአ ማለት እዩ ኣብቲ እዋን ትናዕ ሽዑ ጠቐመትኒ ትምሳይ ዝነበረ ከማን ሰበይቱ ስለ ዝነበረት እምበር ኣነ ሽዑ ምናልባት ኣነ ሲንግል ስለ ዝነበር ነበርኩ መፂኡ ቀጢሉ ብወሓሰካ ሰብ ኣይትፈልጥኒ ኢኻ ማለት እዩ ክድውሉ እውን ኣይትኽእልና ነርካ ሽዑ ናብታ ሰበይቱ ምስ ደወልና በቃ ካሽና ከፊልና ካሽ ከፊልና 4000 በቃ ንሽዑ ብጠባዕ ማልሲ ኣብ ቀፃሊ ብደገ ኮንኩም ኩነታትኩም ክትሪኦ ተባሂለ በዚ ኣብ ወፅአ ብለካ ናይ ሽዑ ዝነበረ እታ ኩነታት ኦኬ ያ ናይ ባሓቂ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ናባኻ ክመፅእ ሰናይ ኣብቲ እስር ቤት ወርሕን 10 ገለመለ መዓልቲ 16 መዓልቲ ጌርካ ኣብ እስር ቤት ዝነበረ ተሓዛኹም እንታይ ይመስል ነይሩ ኣብቲ እስር ቤት እንታይ ዝብል ክሲ ቀሪቡልኩም ዝቐርበልኩም ዝነበረ ምርመራታት ነይሩ ድዩ ገሊኦም ቅድሚት ገሊኦም ድሕሪት ኢኹም ወፂኹም ስለምንታይ እዩ ከምዚ ዓይነት ቅድምን ድሕሪት ነይርዎ ብዛዕባ እዚ እንታይ ክትሕብረና ትኽእል ኦኬ ቅድሚ ናብኡ ምኻደ ሄኖክ ሕጂ ኣብቲ ምትሓዝ ዋላ ኣብ ኣውቶቡስ ዝደየቡ ካብ ኣውቶቡስ ብዘይገለ ምክንያት ኣውሪዶም ናብ እስር ቤት ዝተውዎም ነይሮም ሕጂ እቲ ናይ እስር ቤት ጥራይ ካብቲ ዝሃድም ነበረ ወይ ከዓ ዝከላኸል ነበረ ነፍሱ ጥራይ ኣይኮነን ተታሒዝና ከይድና ሓደ ካብ ኣውቶቡስ ተሳፊሮም ዝነበሩ ዘውረድዎም ነይሮም ካልኣይ ብጋዝ ድዩ ብካልእ ምክንያት የዕንትና ምርኣይ ምሳኣና ድዩ ወይ ከዓ ካልእ ማህረምቲ ድዩ ብዝተፈላለየ ምክንያት እቲ ምትሓዝ ነይሩ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ክኾን ከሎ እትዮም ኣብ ሕክምና ዝነበሩ እቲ ቀንዲ ንዓና ሕጂ ዝተሰማዐና ማለት እዩ ብፍላይ ከዓ ፖሊስ እስራኤል ዘይርሳዕ ታሪክ ኣባና ዝገደፎ ከይሕከሙ ካብ እስር ቤት ምስ ደሞም ጨፈቅፈቅ ኢሎም ከለዉ ምስ ኣቁሳሎም ካብ ሕክምና ናብ እስር ቤት ኣምፂዎም እዚኦም ዋላ 3 ጥይት ተሃረመ ይኹን ዋላ 2 ጥይት ተሃረመ ይኹን ዋላ 1 ጥይት ተሃረመ ይኹን ዋላ እግሩ ይሰበር በቃ ካብ ሕክምና ጎቲቶም ናብ እስር ቤት ኣምፂኦሞም ብጣዕሚ ማለት ሰሚዕና ሕጂ እቲ ናይ ኤርትራ እዩ ዘዘኻኽረካ ኣብዚ ልክዕ ሻዕብያ ደንበር ከመፀኒና ኣብዚ ኢኻ ትብል ማለት እዩ ምክንያቱ ንመጀመርታ ግዜ ጭካነ ኣብ እስራኤል ዝረኣኹሉ ማለት እዩ ከም ሰብ እስራኤላውያን ንሰብ የኽብሩ እዮም ግን እዛ ናይ ትማሊ ዝነበረት ግን ፈታኒት ዘይርሳዕ ታሪክ ኣብ ፖሊስ እስራኤል ዘይርሳዕ ታሪክ ዝገበሩ ካብ እስር ቤት ንኸይሕከሙ ቃንዝኦም
ንኸይኑኩ ዝገብርዎ ሜላ ልክዕ ኣብ ኤርትራ ከም ዘለካ ኮይኑ ይስማዓካ ማለት እዩ ሕጂ ብከምዚ ምክንያት ናብ እስር ቤት ይእትዮሙና ብዝተፈላለየ መንገዲ ዝመፃና ኢና ማለት እዩ ከም ዝበልኩካ ገሌና ካብ ኣውቶቡስ ገሊኦም ካብ ኣውቶቡስ ዘውርድዎም ገሌና ኣብ ኣፍቲ ጥምጥም ዝነበረ ተሃሪሙ ድዩ ወይ ዓይኑ መንብዕ ጋዝ ኣትዎ ድዩ ገለ ብዝተፈላለየ ምክንያት ተታሓዘ ካልእ ከዓ ብሕክምና ዝኸደ እዩ ብከምዚ መሰረት ኣብ እንዳ ፖሊስ ኣብ ራምለ ዝበሃል ወሲዶምና መጀመርያ ምርመራ ገይሮምልና ኣብ ተለኣቢቦም ገይሮምልና ምርመራ ምስ ወዳእና ናብ ራምለ ዝበሃል እንዳ ፖሊስ ወሲዶምና ማለት እዩ እስር ቤት ሕጂ ኣብቲ እንገብሮ ነበርና ምርመራ ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉካ ንሳቶም ቀይሕ ዲኻ ወይ ከዓ ሰማያዊ እዮም ዝብሉካ ወይ ከዓ ተቃዋማይ ኢኻ ዝብሉካ ሕጂ ንሳቶም ንስኻ ድሕር ዳ ተቃዋማይ ተኾንካ ተቃዋማይ ትብሎም ተቃዋማይ ኮንኩን ቀይሕ ተልካዮም ከዓ ኣይራኸቡካን እዮም ጠቕላላ ማለት እዩ በበይንኻ ዋላ ብዝኾነ ነገር ኣይራኸቡካን እዮም በበይንኻ እዮም ዝገብሩካ ሕጂ ኣብኡ ሰምዖም ኢኻ እቲ ዝብሎ ኣነ ኣዶም ኣይፈትዎን ወይ ከዓ ቀይሕ ኣይፈትን እዮም ዝብሉ ኣነ ነገር ኣብና ሓደ ሕዶም ሕጭጩ ማለት እዩ ከምኡ ገይሮም ይዳኣሉ ኣነ ነገር ዝፈቱ ኣነ ተቃዋማይ ዝፈቱ ገለ ይብሉ ማለት እዩ ንዓና ሕጂ እቲ ሓቂ ኣሎ ኣብቲ ኣብ ውሽጦም ሓቂ ኣሎ እቲ ናህና ምክንያት እንታይ ናህና ምክንያት ፈልጥዎ እዮም ፅቡቅ ገይሮም ብከምዚ ምክንያት ከዓ እቲ ፎርም እንታይ ክትገብር ፀኒሕካ ገለ ኢሎም ከምዚ ፀቕጢ ገለ ኣይገብሩልካን እዮም ንስኻ ተሓቲትካ ዋላ ከይትምልስ ስቕ ክትብል ትኽእል ኢኻ ኣይምልስኒ ፈቃደኛ ኣይኮንኩ ክትብል ትኽእል ኢኻ ክትመርመር እንድሕር ክትምልስ ዘለካ ትምልስ ኣይምልስኒ ተልካ ከዓ ዋላ ሓንቲ ኣብኡ ፀቕጢ ዝበሃል ነገር የለን ናፃ እዩ ብከምዚ መሰረት ከዓ ናብ ራምለ ዝበሃል እንዳ ፖሊስ ወሲዶምና ካብኡ ንፅባሓይቱ ናብ ቤት ፍርዲ ኢና ቀሪብና ኣብ ቤት ፍርዲ ምስ ቀረብና ከዓ ሕጂ ኣብቲ ቤት ፍርዲ ግዝያዊ ጠበቃ ናታቶም ጠበቃ እዮም ዝገብሩልካ ክሳብ ናትካ ጠበቃ ዝመፅእ ግዝያዊ ጠበቃ በቲ መንግስቲ ይግበረልካ ማለት እዩ ሕጂ ኣብኡ እንታይ ዝብሉ እትዮም ናቶም ኣኽባር ሕጊ ናታቶም ጠበቃ ናይ ፖሊስ ነይሮም በቃ ንኩላህና ሓንቲ ዓይነት እታ ስታይል ሓንቲ ዓይነት በቃ ካራ ሕጂ ነይሩ በትሪ ሕጂ ነይሩ እዚአን ክልቲአን ንኩላህና ኣጠሚቆምና በዚያ ካራ ሕጂ ነይሩ በትሪ ሕጂ ነይሩ እሞት እቲ በትሪ እኮ ባንዴራ ኢና ሕጅና ነርና ኢሉ ከዓ እታ በትሪ ኦልሬዲ ለጊሳ ካብቲ ምክንያቱ ባንዴራ ነርና ንባንዴራ ኢና በትሪ ሕጅና ነርና ተባሂሉ ምክንያት ሕጂ እቶም ጠበቃ እንድሕር ካራት ሕጆም እስከ ኣምፂ ጭብጢ ይብሎ ጠጠው ኢሎም ሕጂ ዋላ ሓንቲ ክገብሩ ይከኣሉ ቤት ፍርዲ በቃ ዋላ ሓንቲ ገሪሞ ማለት እዩ ምክንያቱ ኩሉ ሓደ ዓይነት ኮይኑ ካልኣይ ነገር ከዓ ካራ ዝሓዘ ጭብጢ ምፅእ ተተባሃለካ ከምፅኡ ኣይከኣሉ ሕጂ ቤት ፍርዲ ዋላ ሓንቲ ኣብዚ ናህና ጉዳይ ዝኾነ ነገር ስለ ዘይረኸበና በቃ ንፖሊስ ሂብዎ ፖሊስ ከዓ ናበይ ረኪብና ናብ ኢሚግሬሽን ኣብኡ ሕጂ እቲ ራምለ ኢሚግሬሽን ኣብኡ ዋላ እቲ እስር ናይ ዳ ፖሊስ ካብኡ ሕጂ ፖሊስ ሕጂ ጠቕላላ ካብ ሓላፍነቱ ካብ ዝባኑ ኣውሪዱ ማለት እዩ ናብ ኢሚግሬሽን ኣውሪድና እቲ ቀንዲ በዓል ደምና ከዓ ኣብ እስራኤል ከዓ እቱ ክንብል ጀመርና ከዓ ኢሚግሬሽን ሕጂ ኢሚግሬሽን እንታይ ሕጂ ተቀይራ ተቃናኻ ኣብ ቤት ፍርዲ ዝነበረት ካራን በትርን ነይራ ኣብ ኢሚግሬሽን መስከርና ከዓ እንታይ ተቀይራ مسكوان تبل ويكا حدا جنيا يتبل نعي حجي 10 جزء هو زي مسكوان مدينة شلانو إلهم نمط نهاجر ناس يجي حدا جنيا زي تبل كسب 10 جزء دراج ما معي تبع سالين نعي حجي نتام نايتهم قالوا سلوزي سماع هو إمبر نتام قالوا قومي مالدي نقول هنا قومي بلومنا إذا خرّات بالنمرة ناب حدقنيا أيرما مالك حجوز إنتاي مسيرك هنوك حوي نحنا بدلنا زي كنا ويون جبن جرنا زي كنا بقى خمي جرنا نزيهم كافت علامهم
نقواناتهم ويكا كم يجرنا ندون بزو بقى هلخيو كمزي بقى كمزي حين مفتاح عينت قرن حجمنا مالك حجم كمزي ما سرت طبقا أو خلنا وصينا مالي رسيالك طبقا حجي لا كذا كافتي نابوليس نافتي إميجريشن كن كلنا إتي طبقا قوام طبقا أنا وصي مالك حجي أبزي بتفري ولا حنتي بالكان إتي إميجريشن يبعلي خم بيتفرد خوين زي دانياكا نسوق أنت عايز قبر إذا أقولك هذا له يوصفها بقى إذا حنت قال طلع عند مرة نحسب أو وضع حاجة كيت زخنا نقول كيت حتى كخات مصر مالك بخمسي مسرت لورحم عسات شوعات معت حجمنا مالك لازم سداب زيادة أخلاق دحر قرب صبو يا هم زبل كايو ملسيلنا وين كنرينا غسليلنا جنتي عوز نبر أتحزهم كمي نيرو تي خناتات حفشاوي إن شاء الله خم إسربيتي دي عينات إسربيتي نيرو أباهم دي عينات تحزا يقبروا نيرهم تي أب إيميغريشن سنترز نبركمو هو أفتح هذا ولا حد تسأل معي نورا حقت هايش تي إيميغريشن بمنتاي سقط قبل الكام تلقاني أفتناي نافت مرة خطغيت كلها وي كتحتت كلها حجي زي قبر كايو حجي نصا فنجي حاسكا بومبا حاسكا حدا جنيا إن هاجرنا قبلك هلو يسمع كاي مالك خمسة حجي أفتي نايت حازا نايتهم نايت كاميرا نورناكي اتماجي وعلى حتى خستا يكون جين فوسمت من الإعلانات مجاجبا وزح صفات هينورا وزغنا جين دحان نيرو ناي ماي محساب جل ملتات وزي نو صدق ما ينورن أفتح مدبخة كم تطلع لك ولا جين دحافشة سوفيت مقاومة سلوليتر فو أفتح هذا دحاني نيرو دحاني كاخد جولس أتفقلها ولا بزحات نفعت نيرو خوصنا خلو بقى شلل زبلنا نيرو مالتي كالأي يتبرجنا حمودي حجي أبزي حلفنا التسوكيمي مالتي أفتح حلف عمتات كرتس ولا عمتات حدا كلنا زترأيت ندليرو إتي قمت عنتو يزول بقى اتقدامي إتي منفس قالسي بقى وني طلعيلو كالأي كأ إتحلفنا تمسكام نايتي قداي زخونة سب بدحريو حلفنا تسكيمو زعلي زنبرة صدر أخون ولا خالد بدحريقها معباس مالتي حجي زي أبدن بقالسي أبو عزق قالسنا بخيرو زنبرة انتاي نردين كاني إتي بدحريقها نسخان دحريقها تتأثيركا ويتتسيركا دحريقها حلفنا تسكميلا وي بيتسبكا وي عربتها قربتها زعلي خام مالتي نيرو حجي دي بدرجة برجينا حمدو كل نجار ولا حد تسأجم أي ترخبن مالك كداونتي يكون كان يكون ناي تلفون من الباشا حد زي مستقنات مسمات ناي تلفون قرب أوقات فوتينا الدين فحفشة كداونتي مسئنا قيارة من خالق خنا قينا مالك حجين تاي إتي قوة خلا إتي فردو ودي قوة خلا فما كنا ما أو ملو مع الفوت إلهم أو خلال كملو إلهم ناي مشات كأب ما كنا غيرهم وزدخا مالتي أبلات برجينا حمودو كينا ليت المعتن تغلا أعرفهم حجيت أقبل كذا زيرة كذا وش زنبرنا أبو سربة زنبرنا دارجة عرفتي تماسا صالح عرفتي نانيرنا أبدأ زنبرو بسأتنا جين بتعمل هاسيوم يوم مالتي ليت المعتن كمان على سوق خلال كملو بوتين داتا هادون عرفتي نبرم زيادة نعاتهم يقفي ومنيرون قبل كذا لي بتزور مجد بتخال منجد دخولي أخلقها أفتوش تزنبرنا أبالك ببور نوصلنا حجي أو انتهى قاطي منيرو بهجرة مستوى نيجيريا حابيرم انتهى لهم أبزي كنتات إسرائيل مستجمرة أدمى نكبر مجبن تحسم له
حجي مستوى نيجيريا سلوزم توم نيجيريا حجي انت زغورو يمالا سمغب جلا باطاطيهم نافت كاميراتا حجي مساعتهم تساميهم نساتهم تلايهم مصيهم نابانا مغبن تحسب لهم قال ساتهم كان عنها كوبيو حجي بتحدد سنور بصوتنا بغورهم قالوا من سلوز نورو دارغا يومينهم مخم نابانا مصيهم نغب مخم يبللو خمس يبللو حجي بين مصيادا دربا تباهلا مالك كلنا حجي نزا دربا بين مصيا من ينتيوا نايمنيا طلع لخن ملع علينا نحنا حزب اسرائيل حماق نهلو كله حجي نحنا بين من زمصون زي فلتنا نملع علينا تبايلو لتا غداي افشلنا مالتي حجي تاخذ لك هذه ابزي زياره فمحلالفا زدلي شعبيا بإلما جميرا بإلما تود ورا 03 زلمدتنا رئسي ابزي غداي ابزي حجي غزي تقلالا نوزي كنو احلو لنا هذا كمزي تباهيدو انتيدكا شبطي مني لكا كابين تخيا معاسي ابي زبلو قالات ازيوم كنتقامالنا وا كمزي دكويني إلنا نتي نزقون ነገር بفلاي بوليتيكا ابزي غعزو ناي بوليتيكا زي إلما زبحال ورا حدغنيا كل غزي نحنا انتاينا هنقبر منجفنا حتت كنكلالن نزي كنا حلهم كلالن شعبيا بحسب بعمل زلل شفتا سرعات سلازي إذا قدام نحنا كل جزء أبزخون يكون النجبرة بعزة والنجبرة أكايدا شفتها حقنا كنراجعنا زخون النجار كنجبر كذينا غير ما قدر محلا يا أقداسي ملختيو تسفاي نغابها مصي ابزي كدمزي كنتات ناي برغدنا حمودو اب اسرائيل حياه لغوسغوس غبر كم زبركا قديم كون غليص كالنا نيركا ابزي ناي برغدنا حمودو تساتاف ندق نسيو ازيو لعولي نيرو حدا خابتي برغدنا حمودو نخعوت اقداسي باتا هم نبرون كل سب سامعاليو ابزي مدايزي تنطف كم نبركاون قديمنا عليلنا صحيحمو حدا مجمرا تارئن نايزنا اسرائيل دلوا دقنسيو بخمي خاص غولصو كلايك اني تي بحفشات تغبرو نبركم غوسغواس انتاي مسل فلايك نسخه قدمي غني شي فيديو خريكم زعبا دقنسيو اسرائيل زغبرو مالتي ويك اساتفون اب كل لو امساهم ግን ابزي اسرائيلاوان محجاز ዝግበር ዘለውን او ዘላኒ شي فيديو خريكامو بالهريب زعبا ازي اختزارب عدل كباكا تسفاي سلام سلام يا ስለዚህ በሐፈሻት ታረን ዓቢዩ ንእሺ ቪዲዮ የምጽለሁ ግን go ahead ተስፋይ اوكي ثانك يو هينوك سمع تسفا قبر وسمعك لنا اوكي ثانك يو يا كم تزبلك ناي بحقي مجمريا انكو حتراي ابزرا او كابقال كوينو سلازي ترفه بتعمي انا خمسكن دل مالتي مخنياتو بتعم تسريح لي زي منالبات سبعجي ابز تاكبن كريو خلو منالبات كم قطيفن نزي وعوري انما تاخوينو سبك سمعو يخل خوني زغيم بتعمي خواب تشعته ورح زاكل يتسريح له مالتي بذيك العالم انا ذكرني كم تشعته ورحي اذا قال سنات ناسي انت خويني كساب حجي كساب كنت زدنغدلو إلنا ابز عللنالو حنتي قال ابز عد مراويت بحرالا ترى دك نسي اسلمتا انديلو ابز قالسي مشان احنا عدسينا ابز قالسي كمتم بعد سنه حجي نوي عمتات مكرتات الله مالتي انا جين كل جزء ابو مريت مقال زنبرت ابتنا هيغدف كريم كلهم عندك نسي يدري ابز هونه مالتي ابز قالستان كن اب سفر على كريم كلهم تناتنا ترى بتعم ينزو حدا نيره مالتي سلازي قدميون ولا فيفن غدوين بزا خمس غنا دلوين تغزغز نيرا ناي دك نسيو اب فيسبوك اب دغونه شيرس تولو نيرا مالتي بدحرينه كابعو متبغيسنا سوعيدلا سلمتين ابز قالسناسي دك نسي ديرلوا سلمتين كمصاريك لا انت ايت مخنيات الا عبد حسب كله مسغلا غلا دك نسي اب ترعج تزاررنا تناتاتن اي ماسيتي او دي مساتف انكو حفشاوي تي نابرا دي بفلايد ناي اسرائيل نابرا قرب خبد الكاي مغناتو 3 4 قول الحسكا مو كله حقوق دلو هيوت
حنت مع تدي سريحة خبي نجاري جنسو تراي وين يكونه التويك على سبعلو تي أو دولة من السي أتحذونا يتطبق لهم كوني سمعني أتجعل جزنا برا مالتي مناتو عندي مقال السخاسي كل ولا سبب تسك أنك تبع لك مالتي كل تجمعاتوين كتري لك عبدنا غير كاسي كتاتل لك مالتي إذا تراي وين يكونه ولا بعد حضرك تكون وين حد خوين كتمتساوين كتجوز خلق لك تكندل تركز نبرنا هذا سبع كل حدي ولا ساتون نبلاني أنا سبع أي كل حدي أنا خلص سنت حد قبل تخدك ولا حزي زبلسي بتاع مين يرو أبغى أعرف ماتي أبغى كده جنس جر مكان صاروا ولا مسكون عتمين بمصنع ماتي سلزي ما أتراني دك نسي خارينا أنا ماتي ودك نسي ثلين أسي كتيفهم دوين شاف كتيفهم دعوسي نمان نمسبروه مالتي سلزي تتأكد إن السؤال كله دك نسي سلدير لوا حجي خمس قالوا زخلا بحبار انتهي نكبر نابات قلق سبات زي تيك توك أقلي لهم زري وسبات كله يخلقون يعني نبي حكي لكم على هو بفلا يدني ترى دك نسي نبرة درجة بملأن 900 دزني تيك توك بس جاز بمتعن مالتي ناتو ما نسي ولا مملو ودخون دك نسيو ترى بعلا ما حيسكيف نختم أنت قليل مالتي مدعي حالتي مدب نيراتني زغون تيك توك نعرفلتني بفلا عربي نايدك نسي تراي مدب نيرا مالتي سلذي عربي مزدك نسي تراي كساب ساعتي لو ما عندك نايدك نسي دا إلهم سيد ورا زي اللي ويكار سبعون سبات سنيرا مالتي أنا جيت عربي نايدك نسي زجبراز نبركو كميلا متأمو بدحريو أبقال سيد متألو كنا تاتنفتر مدحريو عربي كام ميتي خلتا ميتي دك نسي نابر بعد ميتي حموش ميتي تراي دك نسي كبالو مع مشات نيرا مالتي تم تبعتي وين حمو وناتحتو قينهم جفتي فلورس نابلو نتنك نسيهم متي يقربوا نيرو مدحري ناي بوليتيكا خمزي نيرو ناي معلتنا تسندي وي 10 سنه مو ارس غيرنا بخمي تريو كمي صلونا بلنا نتنك نسيو اب ناي بوليتيكا كميلن كنمصا غوسغاسات غيرنا مالتي مدحري بعل ماما فيفن غدون وين بتاع نفعتي متيا وين نعن موتيف تجبرن حساب تهبن ما عندك نسي اطلع باي ذا واي بعد هلن كسته على بزحات كنجي لخنقنا يكنه بزحات مالتي بقى شعوت نقنسي ابقال المصالو غوسغاس غيرنا مالتي بزحات نقنسخا فرين مالتي مدحري انت غيرنا مالتي على ما هاوي دقنسي غيرك بمسنجر وي بوسات تقرنفن مدحري اب سومن حنت معت نرخبلنا ساعه نبزحلو كنجبر تبايلنا لتع فاتا غيراتا مسنجر مالتي او وين ساعه نزاراربا مدحري اب تيك توك نمص اب استفالالي بقى باي ذا واي تاغزاي دار خمجنا دقنسي تراي رادارغا نحمش شد شورح مالتي الزينه بقى بدحري تنقنسي انا خمس لك كلني انا بعد نقنسي انت امين انا لها يمصان مالتي بدحري ولا تجربات وين تا حبرت هاباني يسداني يرخلو غزي مالتي ولكن سبحاتارسي كمصا خمدلون كغسغسا خمدلون مستفانا بدحريو زراخنا دقنسي زم تريم ولا دقنسي بملئن اب حطير اوان يرن مالتي مصيل مالتي ساتن مس متخارينا تقالسي ما عرف ندي مقرف غيرو ما عرف ندي عوتات همشي ولا تي بزعي وتبعتاي كمل تاكيبو نري لنا مالتي سلاذ بزغاطام وين ولا بقصال بحجوي ناي بحق مالتي تزغبل كبرن هابنا كسب اطلع على درجه وين نعن بوتا كنهبن لكع كم حواتنا كمنستنا كم كل بصتنا كن كالا خلل مزغاطام خلاودلي تماطاطو غنتي اب تيك توك نزي مسل هنا ثانك يو حراي صبوق تسفاي قرمي انا بسناي نبخا ممصي نيشي حبريتا بزعبا برغد محمدو ناي حبرات منسات امريكا ابدالاس سيمبوزيوم يغبرالو لازم سيمبوزيوم زملكت حبريتا اللوم مزوم تخاتلتنا خنكافورينا تميسنا نبها كمص يسناي اتي علالنا قصل مالتي ስለዚህ ነዛናይ ሲምፖዚየም حبريتا انا بحزب خنبلا مجمره اوكي أما وعلى برجيد نحمدو سمين أمريكا أب كتما دالاس تكساس كقناعم برجيد نحمدو سمين أمريكا كاب حدار 10 كساب 10 وكلتا أب كتما دالاس تكساس قدامي وعلى ككايديم ألاما نيزو على نتي بحيال تساتفنت حزبي زعب زلو معبل برجيد نحمدو نمدرعيم أبزو على أبالات برجيد نحمدو كاب استفلاليا كتماتات أمريكا كمون كندا كساتفون بأكال إهميهن كبها هادنيم إذا كايز زلو على أبالات برجيد نحمدو بحبار كوينم وني نايك ألسوم زحدسلون نايمتس أوقعزو برجيد نحمدو زقيسلونيم أبزو على استفلاليو نتفتات كما أدزته نايتس ألوتي مهورات مدرة مدرخ من إساتن مدرخ وكل تختماتاتن كال النتفتات كلهم بتوسخي ناي مزنقع مشت بتم هوبات دمصان يوحنس تكابون كفلهم يكالونون أكال نيتو علايم دليت فتحي كتما دالاس نتي كاب استفلالي قرنعات أمريكا كوحز تسبي زقبرلو أبلات برجيد نحمدو نسلست معالتن مأنقاد أب حيال سراح تسمي دمالهم سلازي كلهم أبلات برجيد نحمدو أبزي تدالي زلو نايك قدامي وعلا أب دالاس كتساتفو بخبر تعدمهم بسلام أب دالاس تكساس يرحبنا
ኣዋሃዲት ኮሚቴ ዋዕላ ብርጌድ ንሓመዱ ዳላስ ቴክሳስ